السلام عليكم خوتي المشاهدين، كي بقيتو لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ مزيان؟ احوالكم بخير؟ نحبكم ديما لاباس ان شاء الله يا ربي. شكرا الناس اللي تخلقنا امرأة شعبية المكافحة، بصراحة الله كنشكركم. اليوم غادي نبدا معكم العجينة ديالي. كما كتعرفوا اختكم لبنى كتعجن الخبز وكتخرج تفرقها. اليوم غادي نشارك معكم. جاني واحد الكوموند في العشية، عجنت ديال ديك السيد اللي غادي نخرجها له في العشية، وبغيت نشارك معكم. درت واحد شوية باش نبدا نعجنها، وغادي نبدا ان شاء الله. وقبلوا على اختكم لبنى. هانتوما غادي تشوفوا العجينة ديالي. بسم الله، نبداو على بركة الله. درنا شويه ديال الطحين، شويه ديال الخميره، شويه ديال المليحه. هانتوما كتشوفوا الماء دافي حيت انا كندير كلشي في الطحين. وغادي نبدا نعجنها. هانتوما كتشوفوا اخوتي المشاهدين. بغيت نشارك معكم كما قلت لكم، نشارك معكم حياتي اليوميه ديالي، ونشارك معكم عجينتي وخبزي وكل شيء. ونتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو. كما كتشوفوا العجينه حنايا غادي نجمعوا العجينه عاديه. كما قلت لكم العجينه كما كنعجنوها في الدار، وهذا الشيء اللي كاين. حيت انا راه كنت عندي الخدمه من قبل. ملي غادي نعجن العجينه كندير الطارت الفاتي، كنت كندير الراندا، الكروشي. بصراحه الله كنت عندي الصنعات وديك الشيء مع الطرز. اصلا كنت انا شاده الطرز بزاف وما بقيتش قاده عليه، على حسب عينيا بداو يضروني. وهذا قلت ندير واحد المشروع صغير. هي ديك ملي درت العجينه، والحمد لله استقبال قبلوا لي الناس وقالوا لي نتعاونوا معاك وهذا. بديت بصراحه الله في الاول غير شي 2 كيلو ديال الطحين، وبديت كنعجنها. والحمد لله كما قلت لكم عجبوهم الناس الخبز اللي كنعجنها وهذا. مع الناس كتبغي الخبز بالنخاله، حيت هاد العجينه كلها غادي نديرها لكم بالنخاله. هانتوما غادي تشوفوا. صراحة الله كنجيب النخالة من الطاحونة، كيخليها لي واحد السيد الله يكثر خيره. بصراحة الله كيخليها لي طرية وزوينة، وكما كطيح له هكا ملي كيدير الزراع وداك الشيء كيعيط لي كيقول لي اختي هي النخالة ديالك اجي خذيها. وصراحة الله كيتعامل، الله يجازيه بخير، كنشكرو بعدا. وهانتوما كتشوفوا العجينة راه حنا عجناها كتكون فتيتيه فتيتيه بحال الشكل العجينة ديال الملوي. هانتوما كتشوفوا العجينه فتيتيه. بصراحه الله كتجي غزاله غزاله العجينه ديالها. ونتمنى البنات نتوما الا بغيتو ديروا شي مشروع صغير، وعلاش لا انسان يبدا شويه بشويه والكمال على الله. داكشي اللي غادي نقولوا لينا الله. هانتوما كتشوفوا بصراحه الله العجينه نقرصها في النخاله. بصراحه الله كتجي غزاله وكتجي روعه روعه. بصراحه الله ملي كنطرحها وملي كتحل الفران، ملي كتكون الخبز كطرح سخونه، بصراحه الله كتجي غزاله غزاله ما شهيتكم فيها البنات. المهم كما قلت لكم العجينه ديالي هنا غادي نبدا نقرصها وشكرا لكم. ونتمنى من الله تعجبكم العجينه وتعجبكم التقراص. وكما قلت لكم اللي بغات تبدا الخدمه، علاش لا انسان يدير غير كيلو ديال الطحين ويجرب ويبدا هكا يقلب على الكليان، وانسان مزيان احسن ما يبقى جالس. وهذا الشيء اللي غادي نقول لكم. حيت انا كما قلت لكم راني بديت غير ب20 خبزه نهار الاول. وكما قلت لكم والحمد لله دابا مزيان، الحمد لله كاين استقبال عندي، الحمد لله الكليان والناس بغاو لي هكا الخبيز من النخاله عجباتهم. كنبغي نبدل لهم انا زعما الخبز هكا من غير النخاله. كيقول لي لا خيتي بديتي معنا بهكا بالنخيخ، لا احنا كنبغيو هكا الخبز هكا كما درتيها معنا الاولى نبغيوها بصراحه الله هكا. ايوا حتى انا نتمنى من الله يكون عندي شي محل وما نبقاش هكا غير كنعجن في الدار ونخرج نفرقها. وهذا هو الحلم ديالي الواحد، يكون عندي حتى انا محل وندير معايا البنات هكا يخدموا معايا حيت انا بغيت ندير البنات مع انا ما عنديش مع في الدار وداك الشيء. ما عندي المحل صغير ما يمكنليش نزيد معايا البنات هكا نخدمهم. وانا نتمنى من الله كما قلت لكم يكون عندي المحل، ولكن ظروف ما ساعدتنيش باش ندير المحل. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي اللي كاين صراحه الله. انا غادي نقول لكم دابا انا كنعجنها غير في الدار وكنخرج نفرقها. ايوا هادشي اللي كاين. والعجينه ديالي صراحه الله كتجي غزاله. والخبز ديال كما قلت لكم ديال النخاله ماشي الحمراء، كاينه الحمراء وكاينه النخاله. هذه النخاله بصراحه الله كتجي روعه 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 ما شهيتكم فيها البنات. ايوا هادشي اللي كاين. هانتوما كتشوفوا العجينه غادي نبدا نقرصها.
صراحه الله العجينه كما قلت لكم خصها تكون فتيتيه باش تجي دغيا تقطع. هانتوما شفتوا العجينه راني قرصتها وغادي نبدا عاوتاني نقرصها في بلاصتها. هانتوما كتشوفوا باش نديرها على الخشبه. هانتوما كتشوفوا صراحه الله كتجي زوينه وكتقرص بها النخاله بصراحه الله كتجي غزاله، والعجينه نتوما كتشوفوا راها فتيتيه. ايوا هادشي اللي كاين مع القياس. انا كندير القياس غير بيدي، ما كندير لا بالميزان لا والو، كنوزنها غير بيدي هكا. حيت انا راه 3 سنين وانا في هاد الخدمه كيقولوا لي لبنى ديري الميزان وهذا. انا كندير القياس كنجيبهم الحمد لله قد قاد. ما كاينش وحده كبيره ولا وحده صغيره. الا حسيت بها هكا كبيره كنبدا نقطع منها شي شويه وغادي تجيني بحال الاخرى. حيت صافي راه ولفت القياس غير بيديا. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا نتمنى من الله يعجبكم الفيديو ويعجبكم العجينه اللي عجناها. وكما قلت لكم انا اخوتي بغيت نشارك معكم حياتي اليوميه ديالي، الطريقه الخبز كيفاش كتعجن كيفاش كتخرج. حيت راني كما قلت لكم راه كان دايره الفيديو في السابق، الفيديو ديال الخبز. وهاد القناه اللي فتحتها جديده بغيت تشوفوا معايا الطريقه الثانيه ديال العجينه وكيفاش كنغرسها كما قلت لكم كيفاش كنطرحها. هانتوما كتشوفوا اخوتي راها خمرات ودابا غادي نخرج نطرحها. حيت انا راني كنطرحها في السطح، عندي الفران في السطح وكنطرحها في السطح حيت ما نقدرش ندخلو معايا البيت لداخل على حساب الدراري وداكشي باش ما يتخنقوش وهذا. احسن كنطرحها في السطح وكنخرجها. نتوما الفران راه خليته يسخن وهانتوما غادي تخرجوا. هانتوما شفتوا الخبيز ديالي بدا تحمر صراحه الله كتجي غزاله. كما قلت لكم البنات ملي كتحل الفران قسما بالله واحد الريحه ديال الخبز وديك النخاله والله الا غزاله غزاله، واحد الريحه ما شهيتكم فيها البنات. المهم كما شفتوا الخبيز ديالنا حنا سالينا. انا شفتوني انا بدلت حوايجي لبست جلابتي باش نخرج نفرق خبيز. وانتم غادي تشوفوا معايا شتي الخبيز ديالي بصراحه الله كتجي غزاله غزاله ما شهيتكم فيها. ونتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو وشكرا لكم. هانتوما كما تشوفوا الخبيز ديالنا هي بصراحه الله غزاله. هانتوما كتشوفوا دايرها الاخرى في الميكا باش نخرج نعطيها لمالي هكا في خنيشات. كنديرها في خنيشات بيض. ايوا غادي نفرقها. وهانتوما كتشوفوا دابا انا خصني نخرج ونفرقها وعاد نجي وعاد نجمع الدنيا ونوجد العشاء لوليداتي. ايوا شكرا لكم اخوتي المشاهدين، شكرا بزاف بزاف وشكرا على الدعم ديالكم. صراحه الله راني محتاجه الدعم ديالكم ومحتاجه التشجيعات ديالكم وبارطاجي والله يسهل عليكم. راني محتاجه والله العظيم راني محتاجه لكم. شكرا لكم شكرا من قلب الخالص لكم. ونتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو كما قلت لكم وبارطاجي وديروا اللايك وابوني وبسلام عليكم وعقبال فيديو جديد ان شاء الله.